الا كنتي كتبغي شي واحد ولا شي وحده ولكن حاس بواحد الخوف، حاس بواحد الالم داخلي، هذاك راه ماشي حب، هذاك راه تعلق. من بعيد كيبانوا بحال بحال، ولكن في الحقيقة مختلفين بزاف، حيت الحب هو عطاء كتعطي الاخر بدون مقابل. الحب كتخلي الانسان الاخر مرتاح حيت انت مرتاح في ذاتك. الحب كتخلي الانسان الاخر حر. اما التعلق ما كتكونش مرتاح، كتولي تحكم في الاخر، والجذور ديال التعلق كلهم خوف. شتي مني كتكون انت تحب ديال بصح كتفرح بالحرية ديال الاخر، كتفرح من الاخر تيدير شي حاجة زوينة ولا شي، ولكن منين كتكون معلق كتحس براسك محبوسة في دماغك. جلس شوية مع قلبك وسول راسك، واش انا كنحب ولا راني معلق فين نتفلق؟ حيت منين الحب كيتحول لامتلاك ما كيبقاش حب، والخوف اللي كيجي من داك التعلق راه بسيط. علاش يطرا هادشي؟ كتخاف يخليك هذاك الانسان الاخر، حيت في الاعماق ديالك كتعرف بلا وراه خلا واحد قبل منك ودابا راه معاك.